السلام عليكم، مرحبا بكم في كوزين اسماء. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو راح نوري لكم كيفاش توجدوا الرشطه، يعني كيفاش توجدوا الرشطه والمرقه تاعها كامل. وهنا اول حاجه بديت المرقه، درتها في كيكوطه، درت شويه تاع الزيت، ومن بعد حطيت الجناح تاع انا درت جناح تاع الدجاج ودرت نيكستر، خليتهم حتى يتحمروا شويه هكذا، يعني غير ياخذوا لون قسمه يطيبوا شويه. ومن بعد زدت معاهم زوج حبات تاع بصل، هذاك اللي يجي بيض هذاك طويل، وهذا مكان درت معاه شويه ليزيبيل. هنا درت قرفه، كنا في القرفه تجي بزاف بنينه وسختو مع الدجاج ولا فيون داشي. درت ثاني راس الحانوت، الملح وشويه تاع فلفل الكحل. ابخي حركتها مليح، خليت هكا شويه البصل باش يطيب. من بعد هنايا راح نبدا نمرق فيها على جهه، كنت دايره الماء يغلي حتى غلى مليح باش نبدا نمرقها. يعني هنا راح نمرقوا على حساب الدجاج حتى يتغطى كامل الدجاج. دوكا كي مرقتها كامل حتى غطيت الدجاج، راح نزيد حبه تاع جامبو، درت جامبو تاع الدجاج. بعد راح نزيد حبه تاع زروديه، هكذا حبات يعني كيما تقدروا ديروا. وزدت ثاني هكا كميه تاع الحمص، يعني كيما تقدروا ديروا الكميه كيما راكم تشوفوا هذه الكميه. من بعد راح نخلطها كيما راكم تشوفوا، نغطي عليها نبلعها مليح بالكيكوطه ونخليها حتى تغلي. فوالا نخليها حتى طيب مليح، يطيب الزروديه والحمص وكامل. هنايا بعد ما طابوا كيما راكم تشوفوا المرقه، صفيتها من الفصل. ومن بعد صفيت الدجاج على جهه كيما راكم تشوفوا، حطيته في سنيوه راني ندهن فيه بالسمن باش نديرو يتحمر في الكوشه. وزدت صفيت الحمص والزروديه كيما راكم تشوفوا، الكروطه حنا فاش نقول لها زروديه. المهم صفيتها كيما هكا. هذه هي. ودخلت الدجاج يتحمر. دوكا راح نبداو نديرو في الرجده تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا جبت الكميه تاع الرجده اللي عندي، انا استعملت كيلو ونص، درت قريب 2 كيلو. هنايا درتها بالزيت. بالنسبه لهذا الرجده كانت ماما صنعتها، يعني هي اللي خدمت لها العجينه تاعها وكاع. ان شاء الله كاش نهار ندير لكم فيديو معاها كيفاش تخدمها. المهم درت لها هكا كميه تاع الزيت، يعني دهنتها مليح بالزيت كما راكم تشوفون. بعد راح نفورها في الكسكس. فوالا كما راكم تشوفون ندير كامل الكميه ونخليها تفور. بعد ما فارت كما راكم تشوفوا نحطها ديريكتومون هنايا في الكسعه، ونبدا نحل فيها بالفرشيطه هكا، هي حاميه نحلها هكا. بعد هنايا في الغرفيه هذيك عندي مرقه، يعني نقصت شويه من المرقه. ولا تقدروا ديروا جامبو، شغل ديروا الماء حامي وديروا مع حبه تاع جامبو الا كانت شغل المرقه كانت مازال ما طابتش. تما تقدروا ديروا ماء حامي مع حبه تاع جامبو، نفس الشيء كيما المرقه. الا كانت زعما مازال ما طابتش المرقه وجدتوا هذا الرشطه تقدروا ديروا لها كيما هكا. من بعد خليتها هكا شويه تشرب قيس هكا 10 دقائق ولا. بعد دوكا راح نبدا نفور فيه. يعني قسمت الكميه تاع الرجده اللي عندي على زوج. هاي وين الكميه الاولى كيما راكم تشوفوا فارت. بعد ما فارت راح نحطها، هذه كميه الزوجه اللي درتها، الكميه الاولى كنت مفورتها، هذه الكميه الزوجه اللي فورتها. كيما كتشوفوا زدت لها ثاني مغرفه صغيره هكا تاع السمن، نخليها شويه تذوب فيها. من بعد نحلها والرجده تاعنا تكون مرطه. هنايا عمرتها في هذا الطبسيله، درتها في هذا الصحن. الدجاج كما راكم تشوفوا هذاك هو اللي حمرته، الزروديه، كروطه وثاني الحمص. هنا ثاني غليت معها البيض. هذه هي راهي واجده، ديكوريتها بهذا الشكل. حطيت معها المرقه كما راكم تشوفوا، ها هي. فوالا تمرقوه بصحتكم. شوفوا هنايا كيفاش جا، يعني وبزاف بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. هذه هي وصفه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقى في فيديو جديد وصفه اخرى ان شاء الله، والى اللقاء.